الرجل قبل الزواج بايام او بساعات او حتى مرات باسابيع قليله يدخل في مرحلة ما تسمى ب cold feet، وهي فترة الندم قبل الدخول الى الزواج. ليش؟ عده اسباب، منها اول شيء الضغط الاجتماعي، عندك الضغط عليك، خلص قررت تتزوج من 4-5 اشهر وقاعد تمشي بالتنفيذ. الشيء الثاني اصدقائك في اخر لحظات يقول لك يلا نمشي نطلع، نمشي نروح اماكن، فتتذكر ايام العزوبيه وتقول اخ، راح افقد كل هالاشياء. شيء تتصرف الزوجه، تقول له والله انا ما عاجبني طخم غرفة النوم، ما عاجبني قدر الذهب، هل انا تزوجت الشخص الصحيح؟ تعرف على بقية العائله، عائلة المراة، يشوف ناس ما معقوله، هل هم هذول من مستواي؟ انه يطلع عمها الشيء، خالها الشيء، اشياء تلاحظها بفترة الخطوبه، وكل ما تتقدم الى الحدث الكبير هو الزواج تطلع لك اشياء اكثر واكثر. المشكلة المفروض تعرف هالاشياء قبل الوصول الى هاي اللحظة وما تكون متفاجئ، المفروض متحضر، الكل سؤال يكون عندك جواب، مو توصل هاي اللحظة وتقول قاعد تتكلم معايا بطريقة اعلى مني، كانه احسن مني، هل انا راح امضي بقية حياتي مع امراة او هل امضي بقية حياتي مع رجل هو يعاملني بنظرة دونية؟ بالإضافة إلى الخوف من المجهول، أنت ما تعرف، ما عندك كرة سحرية، كرة زجاجية تعرف المستقبل، فأنت لما تشوف الأشياء اللي يسموها red flag، red flag، قاعد تشوف أشياء ما كنت متوقعها، فتقول يمكن المستقبل أسوأ مما أراه، خلي أتراجع.